السلام عليكم الدراري، معكم الزريقيقي. اليوم واحد الفيديو اللي زوين بزاف. واحد السيد عايش برا ودربنا، عايش على برا، صيفط لي فلوس باش نشري matériel الدراري، وخليكم مع الاجواء الدراري. المهم اخوان، احنا راه جينا ريكار. المهم ها هو خويا عبد السلام راه وجد لي ال matériel، ها هما راه 10 البوكيات وداروا معنا اثمنه مزيانين. كنبغي نشكر ريكار وكنبغي نشكر خويا عبد السلام وهاجر وساره، الناس الله يعمرها دار، شكرا بزاف. دينا ريكار كامل. هذه تاع صافيات. المهم شكرا خويا عبد السلام، هي تقريبا شحال؟ 7000 درهم. oui اسمع. شكرا لك العالمين. شوف المراية انت باش ما انا غادي في inDrive، اول محل ديال ريكور، كنبغي نشكرهم. خويا عبد السلام شكرا بزاف، خويا شكرا بزاف. اول matériel الدراري ان شاء الله الدراري خداو matériel. كنبغي نشكر خويا احمد، الدراري فرحانين بزاف، ها هما راه كلشي فرحان. الام ديالهم رايده، يدعوا مع الدراري. عم الدراري فرحانين، هم matériel. شوفوا احمد العالمية معاملة حسنه، شوفوا كنشكر احمد. ساعدكم. لا لا، هاد الجبوكيات اللي بقاو عندي غندير فيهم giveaway ونربح جوج الناس من الانستغرام. الدراري يلا تهلاو، ووهو.